اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلينا وأموالنا ومن الماء البارد عند العطش يا ذا الجلال والإكرام. باسمك اللهم ومشيئتك فيما ذكرنا وفيما نسينا. اللهم ربنا بقضائك حتى لا نحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك صلى الله عليه وسلم وإخلاص التوكل عليك والاستغناء عن خلقك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبت لنا وأن ما أصابنا لم يكن ليخطئنا وأن ما أخطأنا لم يكن ليصيبنا وأنك لن تحرمنا رزقا قد كتبته لنا يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم واجعل القبور بعد فراق الدنيا من خير منازلنا وافسح بها ضيق ملاحدنا وارحم يوم العرض عليك ذل مقامنا وثبت على الصراط أقدامنا يا ذا الجلال والإكرام.